حبيبنا طلاب سكندري 1، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم مستر ميا زكريا، ساينس اند كيمستري تيتشر. النهارده ان شاء الله احنا هنشرح مع بعض الدرس السابع، او هنعمل السمري للدرس السابع. طيب الدرس السابع كان بيتكلم على ايه؟ effect of atmospheric gases on the aquatic ecosystem، يعني تأثير الغازات الجوية على البيئة المائية. طيب بص بقى، مبدئيا كده يا ولاد انا عندي 3 حاجات بيأثروا على البيئة المائية. يبقى انا عندي 3 حاجات بيأثروا على البيئة المائية وبيأثروا على الكائنات اللي عايشة جوه المية. ايه هما ال3 حاجات دولت؟ وهنقراهم وهنشوفهم. اول حاجة هي الاتموسفيريك جازس. اول حاجة بتأثر على الكائنات اللي عايشة في المية هي الاتموسفيريك جازس، خاصة 2. مين ومين؟ هما الكربون دايوكسيد والاكسجين. الكربون دايوكسيد والاكسجين بيأثروا جدا جدا على الكائنات اللي عايشه في الميه. كميه الكربون دايوكسيد والاكسجين بتأثر على الكائنات اللي عايشه في الميه. تاني حاجه هي السولار راديشن. يعني ايه مثلا السولار راديشن؟ اشعاع الشمس. اشعاع الشمس بيأثر جدا على الكائنات اللي عايشه في الميه. اخر حاجه يا ولاد هي البريشر او الووتر بريشر. يبقى انا عندي 3 حاجات بيأثروا على الكائنات اللي عايشه في الميه. مين هي؟ اتموسفيريك جازز، الاكسجين والكربون دايوكسيد. سولار راديشن، اشعاع الشمس. طبعا بتكلم عن اشعاع الشمس اللي بيعدي في الميه اهو. سولار راديشن بنتريت ذا ووتر. واخيرا الووتر بريشر. تعال نقرا اول جزئيه من الدرس. بيقول لك ايه؟ There is several external factors. في عندي عوامل خارجيه that affect aquatic environment. دي العوامل الخارجيه اللي بتأثر على الاكواتيك environment. تمام؟ and the living organisms that inhabit them. وبتأثر على الكائنات البحريه. طيب these factors include، هذه العوامل تشمل ايه؟ اول حاجه the effect of dissolving atmospheric gases in water. تأثير ذوبان الاتموسفيريك جازس. تمام؟ هنشوف الاتموسفيريك جازس ازاي بتأثر على الكائنات البحريه. هنشوف كمان the penetration of light and solar radiation. اختراق او عبور اشعه الشمس برضه بيأثر على الكائنات البحريه. اخر حاجه the effect of pressure او تأثير الضغط. يبقى دولت الاكسترنال فاكتورز اللي بتأثر على البيئه البحريه. دول العوامل الخارجيه اللي بتأثر على البيئه البحريه. تعال نمسك حاجه منهم. النهارده المفروض في الدرس السابع احنا بنتكلم على تأثير الاتموسفيريك جازس سواء الكربون دايوكسيد او الاكسجين على الكائنات البحريه. طيب بيقول لك خد بالك، اي ميه في الدنيا لازم يبقى فيها اكسجين وكربون دايوكسيد. الاثنين دولت مهمين جدا لان الكائنات الحيه تستمر او تكمل حياتها. بيقول لك ايه؟ oxygen and carbon dioxide in aquatic environment زي الريفرز السيز must contain sufficient levels of oxygen and carbon dioxide. اي ميه في الدنيا لازم يبقى فيها كميه مناسبه من الاكسجين ومن الكربون دايوكسيد. او بيقول لك rivers seas must contain sufficient level من الاكسجين ومن الكربون دايوكسيد. سواء الانهار او البحار لازم يحتوي على كميه مناسبه من الاكسجين والكربون دايوكسيد. ليه بقى؟ عشان الاثنين دول ضروريين لاستمرار حياه الكائنات البحريه، او both of which are essential for sustaining aquatic life. هما الاثنين مهمين لاستمرار الحياه البحريه. طيب يبقى بكل بساطه تعالى لي كده على الوايت بورد. احنا بكل بساطه قلت لك بنتكلم على حاجه اسمها العوامل الخارجيه اللي بتأثر على الكائنات البحريه، صح؟ external factors، العوامل الخارجيه affect التي تؤثر على aquatic life، الحياه المائيه. ايه العوامل الخارجيه اللي بتأثر على الحياه المائيه؟ 3. اول حاجه the atmospheric جازس. يعني ايه مثلا اتموسفيريك جازس؟ يعني الغازات الجويه، الغازات الموجوده في الجو لما بتدوب في الميه بيبقى ليها عامل. تمام؟ في عوامل كده dissolving of atmospheric gases in water، ذوبان الاتموسفيريك جاز في الووتر، اللي هم مين ومين؟ الكربون دايوكسيد والاكسجين. لازم اي ميه تحتوي على كميه مناسبه من الكربون دايوكسيد والاكسجين عشان تقدر الحياه البحريه تستمر. تمام؟ يبقى دي اول حاجه. رقم 2 اختراق اشعه الشمس للميه. وجود اشعه الشمس في الميه مهم جدا لاستمرار الحياه البحريه اهو. the penetration of solar radiation.
يعني اختراق اشعه الشمس للميه مهم جدا لاستمرار الحياه البحريه. اخر حاجه هي الووتر بريشر. يبقى لما اجي اقول لك ايه هي الاكسترنال فاكتور، ايه العوامل الخارجيه اللي بتاثر على البيئه المائيه، تقول لي اول حاجه وجود كربون دايوكسيد اكسجين، تاني حاجه اختراق اشعه الشمس، تالت حاجه الووتر بريشر. تعال نبدا اول حاجه كده ب the dissolving او the dissolution ذوبان of oxygen and carbon dioxide in water. ذوبان الاكسجين والكربون دايوكسيد في الميه. عايزين نعرف ازاي الاكسجين والكربون دايوكسيد لما بيدوب في الميه بيأثروا، سواء بقى دابوا كتير او قليل، بيأثروا جدا على الحياه المائيه او على الحياه البحريه. نبدا بواحد واحد. اول واحد يا اولاد الاكسجين. رقم واحد الاكسجين. طبعا انا لسه زي ما كنت بقول لك لازم الميه يبقى فيها اكسجين وكربون دايوكسيد. تاني لازم الميه يبقى فيها اكسجين وكربون دايوكسيد. بيجوا لها منين؟ ده اللي احنا عايزين نعرفه. كل واحد من دول انا لازم اعرف ايه مصدره، ايه مصدره، ولازم اعرف ايه اهميته. يبقى سواء الاكسجين او الكربون دايوكسيد كل واحد منهم لازم اعرف ايه مصدره وايه اهميته. يعني ازاي الاكسجين بيبقى متواجد في الميه وايه اهميته. نبدا اول حاجه بالاكسجين. ايه مصدر الاكسجين في الميه؟ بص يا شباب، الاكسجين ليه مصدرين في الميه. اول مصدر هو الاتموسفير. تاني الاكسجين ليه مصدرين في الميه. اول مصدر هو الاتموسفير، الهواء. الهواء بيخلي الاكسجين يدوب في الميه. يبقى تاني الاتموسفير يا اولاد مليان اكسجين زي ما انت عارف، بعض من الاكسجين الموجود في الهواء بيدوب في الميه. عشان كده بنقول على الاتموسفير ان هو المين سورس اوف اوكسجين. بنقول على الاتموسفير هو المصدر الرئيسي للاكسجين. تمام؟ يبقى اول حاجه لما اجي اقول لك انا دلوقتي بكلمك على اهميه وجود الاكسجين والكربون دايوكسيد في الميه، هنعرفها كل حاجه، بس لازم في الحياه البحريه يبقى فيه اكسجين وكربون دايوكسيد. مسكت واحد واحد. اول واحد عندي هو الاكسجين. الاكسجين ايه اللي جابه في الميه؟ ايه اللي خلى فيه اكسجين في الميه؟ انت عندك هي الميه، ادي الميه، وفوقيها الاتموسفير. الاتموسفير دوت فيه غاز الاكسجين زي ما انت عارف، الاتموسفير فيه غاز الاكسجين. غاز الاكسجين بيدوب في الميه. تمام؟ يعني ما بين ال H2O وال H2O بيبقى فيه اكسجين دايب، عشان في ناس بتبقى فاهمه ان الاكسجين ده في الميه هو الاو بتاع ال H2O، لا، في اكسجين دايب ما بينهم. يبقى اول حاجه اما اجي اقول لك ايه مصدر الاكسجين في الميه تقول لي الاتموسفير. الاتموسفير هو اللي بيخلي فيه اكسجين دايب في الميه، الاكسجين بيدوب في الميه. حلو؟ تمام. طيب ده اول مصدر هو المين سورس. تاني مصدر عندي للاكسجين هي عمليه الفوتوسينثيس بروسيس. عمليه البناء الضوئي، فوتوسينثيس بروسيس. عمليه البناء الضوئي يا اولاد بتطلع اكسجين. عمليه البناء الضوئي بتخلي يبقى فيه اكسجين. انت عارف كده ان النبات بياخد الكربون دايوكسيد وبياخد الصن لايت وبيطلع جلوكوز واكسجين. اذا اثناء عمليه البناء الضوئي النبات بيطلع اكسجين. هو في نباتات في الميه؟ في نباتات في الميه بتطلع لي اكسجين، وده تاني مصدر للاكسجين جوه الميه. طيب مين النباتات اللي بتطلع اكسجين في الميه؟ 3. اول حاجه هو طبعا مش كلهم نباتات، في كائنات شبه النباتات. اول حاجه الاكواتيك بلانتس. اكواتيك بلانتس يعني نباتات مائيه. رقم 2 الفايتو بلانكتون. فايتو بلانكتون. مين هي مثلا الفايتو بلانكتون؟ دي كائنات مجاريه شبه النبات بتعمل فوتوسينثيس وبتطلع اكسجين. ثالث حاجه هو الالجي، الطحالب. الطحالب دي كائنات تشبه النباتات برضه بتعمل فوتوسينثيس وبتخرج اكسجين. طبعا لما بيخرجوا اكسجين يعني لو في نبات اهو عمل فوتوسينثيس بيخرج اكسجين، الاكسجين بيدوب فين؟ في الميه. تمام؟ يبقى بكل بساطه انا دلوقتي قلت لك ان انا عندي عوامل خارجيه بتاثر على البيئه المائيه، يعني عوامل مش جوه الميه، عوامل خارجيه بتاثر على البيئه المائيه. اول عامل خارجي هو وجود الاكسجين والكربون دايوكسيد. ذوبان الاكسجين والكربون دايوكسيد في الميه بيأثر على البيئه المائيه، ده اللي يهمني، ذوبان الاكسجين والكربون دايوكسيد اهو. اول عامل عندي هو the dissolution of oxygen and carbon dioxide in water. لازم تبقى عارف ان اي ميه في الدنيا لازم تحتوي على كميه مناسبه من الاكسجين والكربون دايوكسيد. لازم
ليه هنعرف. طيب نبدا بواحد واحد. اول واحد الاكسجين. هو ايه اللي مخلي فيه اكسجين في الميه؟ حاجتين. اول حاجه الاتموسفير، تاني حاجه الفوتوسينثيز بروسيس. الاتموسفير انت عارف ان الهواء الجوي مليان اكسجين، الاكسجين اللي في الهواء بيدوب في الميه فبيخلي فيه اكسجين في الميه. تمام. تاني حاجه عمليه الفوتوسينثيز بروسيس، النباتات اللي تحت الميه بتعمل عمليه بناء ضوئي، لما بتعمل عمليه بناء ضوئي بتطلع اكسجين، زي مين ومين ومين؟ اكواتيك بلانتس، فايتوبلانكتون، الجي. الثلاثه لما بيعملوا عمليه الفوتوسينثيز بيطلعوا اكسجين. خد بالك بعض النوتس المهمه هكتبها. ان الاكسجين يا ولاد اهو اكتب لك هنا، الاكسجين slightly soluble in water، يعني الاكسجين المفروض ما بيدوبش كويس في الميه. اهو اكسجين is slightly soluble in water. المفروض الاكسجين مش سهل يدوب في الميه. طب يا مستر انت عمال تقول ان الاكسجين داب في الميه، ايه اللي خلى الاكسجين يدوب في الميه؟ اللي خلى الاكسجين يدوب في الميه حركه الميه. انت عارف ان في حاجه عماله تحصل في الميه اللي هي الويفز والووتر كارنت، من كتر ما بيحصل ووتر كارنت ومن كتر ما بيحصل ويفز بتدوب الاكسجين في الميه بالعافيه. تمام؟ يبقى لما اجي اقول لك كده هل الاكسجين سوليبل؟ لا، تقول لي سلايتلي سوليبل. سلايتلي سوليبل يعني شحيح الذوبان في الماء، بيدوب بصعوبه في الميه. طب ايه اللي بيخليه يدوب في الميه؟ هي حركه الميه، الووتر كارنت. يبقى انا اول حاجه في الاكسجين اتكلمت عن مصدره زي الفل، ده بالنسبه للاكسجين اهو. ليه كان مصدر اتنين؟ الهواء الجوي وعمليه الفوتوسينثيز بروسيس. تاني حاجه هنتكلم على اهميه الاكسجين، الامبورتنس اوف اوكسجين اهو. importance of oxygen. هي ايه اهميه الاكسجين في الميه؟ لازم تبقى عارف ان اي كائن حي محتاج اكسجين. ليه يا مستر؟ لان انت عارف ان كل سله عندنا جواها ميتوكوندريا، صح؟ كل سله عندنا جواها ميتوكوندريا، لازم يدخل لها حاجتين، لازم يدخل لها اكسجين جوه الميتوكوندريا ولازم يدخل لها جلوكوز. تاني، اي سله عندنا جواها ميتوكوندريا، اي سله عندنا جواها ميتوكوندريا لازم يدخل لها حاجتين، لازم يدخل لها اكسجين وجلوكوز علشان الجلوكوز يتحد مع الاكسجين ويطلع لنا انرجي. اذا هسالك سؤال، لو مفيش اكسجين مش هيطلع انرجي. يبقى اقول لك تاني، بص كده، الاكسجين دوت very important in producing energy. الاكسجين دوت مهم جدا في انتاج الطاقه. ليه يا مستر؟ لان جوه الميتوكوندريا، انا هكتب لها لك اهو inside ميتوكوندريا في كل سله عندنا. ايه اللي بيحصل يا مستر جوه الميتوكوندريا في كل سيل؟ دي اكسجين اوكسيدايز جلوكوز. الاكسجين بيتفاعل مع الجلوكوز، الاكسجين بيعمل اوكسيديشن للجلوكوز، بيعملوا عمليه اسمها اوكسيديشن. الاكسجين بيتفاعل مع الجلوكوز ليه يا مستر؟ تو بروديوس انرجي جوه الميتوكوندريا، جوه كل سيل جوه الميتوكوندريا الجلوكوز يتفاعل مع الاكسجين عشان يطلع انرجي، يطلع طاقه. طبعا الناس الشاطره اللي مذاكره الدرس الخامس هتعرف ان العمليه ديت اسمها سيلولر ريسبيريشن. العمليه دي اسمها سيلولر ريسبيريشن. تعالى افهمها لك بكل بساطه. جوه كل خليه عندك عشان تعمل طاقه لازم الجلوكوز يتحد بالاكسجين. مش عندك انت بس، عند السمك، عند اي كائن حي، جوه كل خليه لازم الجلوكوز يتحد مع الاكسجين. ليه يا مستر؟ هيطلع لي كذا حاجه. اول حاجه يا ولاد بيطلع لي انرجي، تاني حاجه بيطلع لي كربون دايوكسيد، تالت حاجه بيطلع لي ووتر. يبقى جوه كل خليه الجلوكوز بيتحد مع الاكسجين عشان يطلع لي طاقه وكربون دايوكسيد ووتر. انا هسالك سؤال، لو مفيش اكسجين مش هيبقى فيه انرجي. ما هو الجلوكوز مش هيطلع انرجي من الباب للطاقه، لازم الاكسجين يجي يتحد بالجلوكوز، لازم الاكسجين يعمل له حاجه اسمها اوكسيديشن. يبقى الاكسجين هيعمل للجلوكوز اوكسيديشن عشان يطلع انرجي وكربون دايوكسيد ووتر. حلو بكل بساطه. طب مفيش اكسجين مفيش انرجي. يبقى ايه اهميه الاكسجين؟ كل سمكه يا اولاد لازم يجي لها اكسجين.
ليه بقى لو انت شاطر؟ يا مستر كل سمكه لازم يجي لها اكسجين، عشان كل خليه في السمكه هيخش لها الاكسجين والجلوكوز يتحدوا مع بعض ويطلع لي انرجي وكربون دايوكسيد ووتر، والعمليه دي بتحصل بالظبط في الميتوكوندريا وبنسميها سيلولار ريسبيريشن. دي اهميه الاكسجين. يبقى انا بكل بساطه كده كلمتك عن مصدر الاكسجين واهميته. يلا بينا. اول حاجه ايه مصدر الاكسجين؟ مثلا مصدر الاكسجين هو الاتموسفير، اكبر مصدر الاكسجين. الاتموسفير فيه اكسجين، فالاكسجين اللي في الاتموسفير بيدوب في الميه، رقم واحد. حلو. تاني مصدر الاكسجين هو عمليه الفوتوسينثيز بروسيس. النباتات يا مستر بتعمل عمليه بناء ضوئي فبتطلع اكسجين، لما بتعمل بناء ضوئي وتطلع اكسجين، الاكسجين بيدوب في الميه. حلو. طب ايه اهميته؟ قلت لك ان اي كائن حي محتاج الاكسجين عشان يقدر يعمل انرجي، لان جوه الخليه بتاعتنا الاكسجين بيتحد مع الجلوكوز ويعمل له اوكسيديشن. الاكسجين بيتحد مع الجلوكوز ويعمل له اوكسيديشن، تمام، ويطلع لي انرجي وكربون دايوكسيد ووتر، والعمليه دي اسمها سيلولار ريسبيريشن. تعال نقرا مع بعض كده بسرعه من الدرس. طبعا احنا ترتيب شويه مختلف عن المعاصر، بس احنا قايلين كل كلمه، يعني انت ممكن تعتمد على ده وخلاص، لخص انت كده بايدك. تعال نشوف مع بعض. sources of oxygen. ايه هي مصادر الاكسجين؟ اول مصدر للاكسجين يا اولاد هو الاتموسفير. الاتموسفير ده هو بالنسبه لنا المين سورس. اول واهم مصدر الاكسجين. الهواء مليان اكسجين، فالاكسجين بيدوب في الميه. طبعا هو بيسالك ايه مصدر الاكسجين في الميه؟ ايه اللي مخلي فيه اكسجين في الميه؟ الهواء. الهواء مخلي فيه اكسجين يدوب في الميه، دي حاجه. رقم 2 الفيتوبلانكتون والالجي والاكواتيك بلانتس، الثلاثه دولت بيطلعوا اكسجين اثناء عمليه ايه؟ اثناء عمليه الفوتوسينثيز بروسيس. يبقى دي مصادر الاكسجين. رقم 2 بيقول لك خد بالك طبعا النوت اللي انا قلتها لك، الاكسجين از سلايتلي soluble ان ووتر. الاكسجين شحيح الذوبان في الميه، الاكسجين مش سهل يدوب في الميه، ولكن بسبب حركه الميه الاكسجين بيدوب اهو. In seas and ocean more oxygen dissolve in water waves and ocean current. يعني الاكسجين بيدوب لما يبقى فيه waves وكارنت. طب ايه اهميه الاكسجين في الميه؟ بيقول لك dissolved oxygen in water play important role in generating energy. ذوبان الاكسجين في الميه مهم جدا جدا في انتاج الطاقه. حلو. required for various biological process of marine organisms. يعني ذوبان الاكسجين في الميه الكائنات الحيه محتاجه الاكسجين، او الكائنات البحريه محتاجه الاكسجين عشان تطلع الطاقه. طبعا ده بيحصل ازاي؟ بيحصل عن طريق اوكسيديشن اوف جلوكوز. الاكسجين بيعمل اوكسيديشن للجلوكوز، تمام، اثناء عمليه السيلولار ريسبيريشن، وقلت لك ان هي بتحصل في الميتوكوندريا. طبعا السيلولار ريسبيريشن نوع من انواع الكاتابوليزم، والكاتابوليزم هو نوع من انواع الميتابوليزم. عمليه السيلولار بالكلام دوت احنا قايلينه كويس جدا في الدرس الخامس. دي بقى المعادله، ده الجلوكوز C6H12O6. C6H12O6 بيتحد مع الاكسجين، او الجلوكوز يتحد مع الاكسجين، بيطلع لي ثلاث حاجات. اول حاجه بيطلع لي انرجي، ATP ديت يا اولاد هي الانرجي. اول حاجه بيطلع لي انرجي او اسمها ATP، اختصار لكلمه ادينوزين ترايفوسفيت، بس انت قول عليها ATP دلوقتي وخلاص. وبيطلع لي كربون دايوكسيد ووتر. ما بجيش جنب الجلوكوز والباقي كله ستات. يعني ايه يا مستر؟ يعني لما تيجي توزن المعادله، الجلوكوز ايه رمزه؟ C6H12O6. مره ثاني C6H12O6. ما بجيش جنب الجلوكوز حط عليه اكسجين طلع لي كربون دايوكسيد ووتر. ما بجيش جنب الجلوكوز الباقي كله ستات، اهو تحط 6 عند كل واحد. يبقى لما اجي اقول لك ايه هي معادله السيلولار ريسبيريشن، او ايه هي المعادله بتاعت الاكسيديشن اوف جلوكوز، تكتب لي الجلوكوز جنبيه اكسجين بيطلع كربون دايوكسيد ووتر وانرجي. حلو. ما باجيش جنب الجلوكوز والباقي كله ستات. الجلوكوز ايه هو؟ C6H12O6 6O2 6CO2 6H2O. بس كده انا خلصت ايه؟ الاكسجين. تعال نخش بقى على الكربون دايوكسيد. يلا بينا. انا قلت لك في كل غاز من الاثنين سواء الاكسجين او الكربون دايوكسيد انا لازم اعرف ايه هو مصدره وايه هو اهميته. تعالى ندخل دلوقتي على رقم 2 اللي هو الكربون دايوكسيد. ازاي في كربون دايوكسيد في الميه؟ ايه اللي مخلي فيه كربون دايوكسيد في الميه؟ يلا بينا. او الكربون دايوكسيد رقم 1 مصدره السورس. اول واهم مصدر للكربون دايوكسيد في الميه يا اولاد هو الاتموسفير. ما هو الاتموسفير مليان كربون دايوكسيد، الكربون دايوكسيد اللي في الهواء هيدوب في الميه، يبقى ده اول مصدر للكربون دايوكسيد. يبقى رقم 1 الاتموسفير. الاتموسفير ده بالنسبه لنا هو المين سورس. يعني ايه بقى مثلا مين سورس؟ هو المصدر الاساسي للكربون دايوكسيد في الميه. حلو تمام. رقم 2 عمليه الريسبيريشن.
عمليه التنفس. الكائنات المائيه لما بتتنفس انت عارف ان هي بتاخد اكسجين وبتطلع كربون دايوكسيد، فالكربون دايوكسيد بيدوب في الميه. يبقى عمليه الريسبيريشن ديت اهو، عمليه الريسبيريشن او السيلولار ريسبيريشن. السيلولار ريسبيريشن اللي احنا كنا لسه كاتبينها بتطلع لي كربون دايوكسيد. انت قول له ريسبيريشن او سيلولار ريسبيريشن، كده كده نفس المعنى يعني. ريسبيريشن معناها عامه خروج الكربون دايوكسيد من الجسم، سيلولار ريسبيريشن خروجه من السيل از ويست، مش مشكله اكتب ريسبيريشن. الكائنات البحريه لما بتتنفس بتطلع لي كربون دايوكسيد، فالكربون دايوكسيد بيدوب في الميه. يبقى دوت هنا اهو الريسبيريشن دوت بينتج لي ايه يا اولاد؟ كربون دايوكسيد. اخر حاجه الهيومن اكتيفيتيز، مصدر للكربون دايوكسيد في الميه. يعني الانسان دلوقتي لما يجي يبني مصنع جنب الميه، يجي يبني مصنع جنب النيل جنب البحر، المصنع دوت بيتحرق فيه فيول، بيتحرق فيه وقود، حرق الوقود بيطلع كربون دايوكسيد كتير جدا، فالكربون دايوكسيد يدوب في الميه. يبقى انا عندي 3 مصادر للكربون دايوكسيد. اول واهم مصدر هو الاتموسفير، الهواء بيخلي الكربون دايوكسيد يدوب في الميه. تاني مصدر هو تنفس الكائنات البحريه، الكائنات البحريه لما بتتنفس بتطلع كربون دايوكسيد بيدوب في الميه. تالت مصدر هو الهيومن اكتيفيتيز. طب ايه هي اهميه الكربون دايوكسيد؟ عايزين نخش دلوقتي على اهميه الكربون دايوكسيد، الامبورتنس. الكربون دايوكسيد اهميته كلها في عمليه الفوتوسينثيس بروسيس. اهميه الكربون دايوكسيد كلها في عمليه البناء الضوئي. ازاي يا مستر؟ تعالى اقول لك. الكائنات البحريه محتاجه كربون دايوكسيد عشان تعمل فوتوسينثيس بروسيس، لازم يبقى في كربون دايوكسيد عشان تقدر تعمل فوتوسينثيس بروسيس. ازاي بقى يا مستر؟ اولا عمليه الفوتوسينثيس بروسيس ديت بتحصل يا اولاد مع النباتات، بتحصل جوه الكلوروبلاست. مره ثانيه بتحصل في النباتات، بتحصل فين؟ في الكلوروبلاست. حلو خالص. عمليه الفوتوسينثيس بروسيس فيها الكربون دايوكسيد بيتحد مع الووتر، كربون دايوكسيد بيتحد مع الميه، يعني الكائن لازم يجيله كربون دايوكسيد ولازم يجيله ميه في وجود السان لايت. وبتطلع لي حاجتين، اول حاجه بتطلع لي جلوكوز سي 6 اتش 12 او 6، وبتطلع لي اكسجين، ولو في ميه متبقيه بتطلعها. حلو؟ يبقى بكل بساطه كده ايه اللي حصل يا اولاد؟ مستر الكربون دايوكسيد اتحد مع الميه طلع لي جلوكوز واكسجين وميه، الميه الزياده هي بتطلع الميه الزياده. دي عمليه الفوتوسينثيس بروسيس. يبقى دي اهميه الكربون دايوكسيد. تعالى نقرا مع بعض. اول حاجه ايه مصادر الكربون دايوكسيد يا مستر؟ يلا بينا اهو. اول مصدر للكربون دايوكسيد هو الاتموسفير، بالنسبه لنا هو المين سورس، هو المصدر الاساسي لوجود كربون دايوكسيد في الميه. تاني مصدر الاكواتيك اورجانيزمز، الكائنات المائيه بتطلع كربون دايوكسيد از ويست برودكت اوف ذير ميتابوليزم، الكائنات المائيه بتطلع كربون دايوكسيد من الميتابوليزم اثناء عمليه السيلولار ريسبيريشن او اثناء عمليه الريسبيريشن. انت قول ان هي بتطلع كربون دايوكسيد من الريسبيريشن. اخر حاجه هي الهيومن اكتيفيتيز. الثلاثه دولت هم مصادر الكربون دايوكسيد، اتموسفير، ريسبيريشن، هيومن اكتيفيتيز. طب ايه هي اهميه الكربون دايوكسيد في الميه؟ يلا بينا. الكربون دايوكسيد يا ولاد مهم جدا في عمليه الفوتوسينثيس بروسيس، وخد بالك ان النبات بياخد الكربون دايوكسيد بعمليه اسمها ديفيوجن، مش عليك بس انا فهمتها لك في الحصه. تمام؟ يبقى بكل بساطه النبات بياخد الكربون دايوكسيد من خلال عمليه اسمها ديفيوجن. تمام؟ كمل يا مستر. ايه اهميه الكربون دايوكسيد؟ الكربون دايوكسيد بيعتبر هو الكي اليمنت، هو مفتاح الحل للفوتوسينثيس بروسيس لعمليه البناء الضوئي، علشان الكائنات المائيه تنتج الجلوكوز. اهو ادي يا اولاد الكربون دايوكسيد بيتحد مع الميه بيطلع لي جلوكوز وميه واكسجين. تمام؟ كربون دايوكسيد بيتحد مع الميه بيطلع لي جلوكوز وميه واكسجين. المعادله دي حفظ. كربون دايوكسيد طبعا 6CO2 بلس 12H2O بيطلع لي الجلوكوز ما بيجيش جنبه، والباقي كله ستات اللي هو 6H2O و6O2. تمام؟ هو ده المختلف ان 12H2O. يبقى دي عمليه الفوتوسينثيس بروسيس ودي اهميه الكربون دايوكسيد. تعالى كده يا اولاد نعمل مقارنه ما بين الاكسجين والكربون دايوكسيد. يلا بينا. زي ما قلت لك تعالى نعمل كده ملخص ما بين الاكسجين والكربون دايوكسيد. الملخص ده مهم قوي. تعالى كده نشوف اهو ملخص جميل ما بين الاكسجين والكربون دايوكسيد. كل واحد فيهم انا عايز اعرف مصدره واهميته. تعال نبدا اول حاجه بالمصدر اهو مصدره. الاكسجين اهم مصدر ليه هو الاتموسفير، يا مصدره الاتموسفير.
تعال بقول لك دلوقتي ايه مصدر الاكسجين في الميه؟ ليه في اكسجين في الميه؟ عشان الهواء فيه اكسجين، فالاكسجين اللي في الهواء بيدوب في الميه. يبقى اول مصدر الاكسجين هو الاتموسفير، ده المين سورس. تاني مصدر للاكسجين هو عمليه الفوتوسينثيز بروسيس، عمليه البناء الضوئي اللي بيعملها 3 كائنات. فاكر؟ يا مستر. مين هم؟ اول حاجه اكواتيك بلانتس، النباتات المائيه، اكواتيك بلانتس. رقم 2 الجي، الطحالب. رقم 3 فايتوبلانكتون. فايتوبلانكتون دي كائنات مجهريه بتعمل، دي كائنات مجهريه يا شباب بتعمل فوتوسينثيز بروسيس اهو، فايتوبلانكتون. كائنات مجهريه بتعمل عمليه الفوتوسينثيز بروسيس. يبقى دي مصادر الاكسجين. طب تعال نشوف ايه اهميه الاكسجين في الميه. يلا بينا. اهميه الاكسجين في الميه ان الكائنات البحريه محتاجه اكسجين عشان تقدر تعمل، طبعا لما اكتب لك هنا importance، الكائنات البحريه محتاجه اكسجين عشان تقدر تعمل عمليه السيلولار ريسبيريشن. يبقى الاكسجين مهم جدا to produce energy، يبقى هو مهم جدا جدا في عمليه انتاج الطاقه producing energy. ايه اللي بيحصل بقى عشان يتم انتاج الطاقه؟ اولا الجلوكوز اللي هو C6H12O6، ده الجلوكوز اهو، بيتحد بالاكسجين يطلع لي حاجتين، يطلع لي 3 حاجات. اول حاجه انرجي اللي احنا بنقول عليها ATP او انرجي، ولا زي ما انت عايز. بلس بيطلع لك كربون دايوكسيد وبيطلع لك ووتر. قلت لك مالكش دعوه بالجلوكوز والباقي كله ستات اهو. اضرب هنا في 6، اضرب هنا في 6، اضرب هنا في 6، خلاص. دي السيلولار ريسبيريشن اللي حصل جوه الميتوكوندريا. خد بالك جوه الميتوكوندريا في السيل بيحصل عمليه اسمها سيلولار ريسبيريشن عشان ننتج الطاقه اللي فيها الاكسجين بيتحد بالجلوكوز عشان يطلع لي الطاقه. يبقى دي اهميه الاكسجين. تاني، انا لما بتنفس اكسجين، السمك لما بيتنفس اكسجين الاكسجين بيروح لجوه كل سيل، الاكسجين يروح لجوه كل سيل، جوه الميتوكوندريا بالاخص. يبقى جوه كل سيل جوه الميتوكوندريا الاكسجين يتحد بالجلوكوز يطلع لي طاقه. من غير الاكسجين مفيش طاقه، بالعقل من غير الاكسجين مفيش طاقه. حلو خالص. طيب العمليه دي اسمها سيلولار ريسبيريشن، واياك تنسى ان عمليه السيلولار ريسبيريشن دي جزء من عمليات الكاتابوليزم، والكاتابوليزم اصلا هو جزء من عمليات الميتابوليزم، عشان في ناس على الله ان شاء الله. بس كده انا انجزت لك الاكسجين. تعال نخش على الكربون دايوكسيد. انا عايز اعرف ايه مصدر الكربون دايوكسيد وايه اهميته. يلا بينا. اول حاجه ايه مصدر الكربون دايوكسيد؟ الكربون دايوكسيد يا ولاد بيجي من الاتموسفير برضه، يبقى اول مصدر الكربون دايوكسيد هو الاتموسفير. تاني مصدر هو عمليات السيلولار ريسبيريشن. لو انت خدت بالك وانت ذكي ولماح، ما هو السيلولار ريسبيريشن ده، مش دي السيلولار ريسبيريشن طلعت لي كربون دايوكسيد، كل سمكه بتتنفس بتطلع كربون دايوكسيد، يبقى مصدر الكربون دايوكسيد هو السيلولار ريسبيريشن. تالت حاجه والاخيره هو الهيومن اكتيفيتيز. يبقى انا دلوقتي قلت لك مصادر الكربون دايوكسيد في الميه. ايه مصادر الكربون دايوكسيد في الميه؟ الهواء. الهواء بيخلي فيه كربون دايوكسيد يدوب في الميه. رقم 2 السيلولار ريسبيريشن، عمليه السيلولار ريسبيريشن، الجلوكوز يتحد بالاكسجين يطلع كربون دايوكسيد. تمام؟ كل خليه عندنا بتعمل كده، فاحنا نطلع كربون دايوكسيد كله مره واحده. السمك يتنفس يطلع كربون دايوكسيد، عمليه السيلولار ريسبيريشن. طيب دي مصادر الكربون دايوكسيد. تعال ندخل على اهميته، الامبورتنس بتاعته. ايه اهميه الكربون دايوكسيد في الميه؟ حبيب قلبي الكربون دايوكسيد مهم جدا لعمليه الفوتوسينثيز بروسيس. تمام؟ يبقى هو مهم بالنسبه لي، هو الكي اليمنت، كي اليمنت ان فوتوسينثيز بروسيس. تعالوا نقول بقى ايه اللي بيحصل. يلا بينا. قلت لك الميه بتتحد مع الكربون دايوكسيد طبعا جوه كل نبات في وجود الصد لايت، يطلع لك جلوكوز وبيطلع لك كمان اكسجين اهو، وبيطلع لك باقي الميه. الميه 12 والباقي كله 6، ما باجيش جنب الجلوكوز.
او الميه 12 والباقي كله 6 ما بيجيش جنب الجلوكوز. بس يا ابني مش فاهم ايه الصعب. لو انت خدت بالك مصدر الاكسجين فوتوسينثيز صح؟ هو اهميه الكربون دايوكسيد. مصدر الكربون دايوكسيد هو السيلولار ريسبيريشن، هو اهميه الاكسجين. يعني اهميه ده هو مصدر ده واهميه ده هو مصدر ده. ايا كان مش فارق معايا، اهم حاجه ان هي مفهومه وانا مش شايف الموضوع صعب. ده بالنسبه للمقارنه ما بين الاكسجين والكربون دايوكسيد. دلوقتي تعالى معايا نخش على هما الاثنين ذوبانهم في الميه قد ايه. قبل ما اخش على ذوبانهم في الميه قد ايه لازم افهم اصلا يعني ايه كلمه سوليوبيليتي. كلمه سوليوبيليتي يعني حاجه تدوب جوه حاجه. لما في حاجه بتدوب جوه حاجه، قدره الحاجه اللي بتدوب ان هي تدوب اصلا اسمها سوليوبيليتي. قدره الاكسجين ان هو يدوب في الميه، قدره الكربون دايوكسيد ان هو يدوب في الميه اسمها سوليوبيليتي. او بيقول لك the ability of solute، السوليد ده هو الحاجه اللي بتدوب. ability of solute زي الاكسجين وزي الكربون دايوكسيد to dissolve in water in solvent اللي هي الووتر يعني. قدره السوليوت ان هو يدوب في السولفنت. السوليوت الحاجه اللي بتدوب، السولفنت الحاجه اللي بتدوب، قلنا قبل كده. قدره السوليوت ان هو تدوب في السولفنت هي اسمها solubility. اهو the ability of solute to dissolve in solvent to form homogeneous solution، عشان تكون homogeneous solution دي اسمها solubility. في قانون للسوليوبيليتي بيجيش عليه مسائل. القانون ده كان بيقول لك ايه؟ السوليوبيليتي بتساوي الماس بتاعت السوليوت على الفوليوم اوف سوليوشن. معلش انت بس تصلحها، قلت لك الماس اوف سوليوت على الفوليوم اوف سوليوشن بالليتر. الماس بالجرام والفوليوم بالليتر. يبقى ده قانون السوليوبيليتي. يعني ايه السوليوبيليتي؟ يعني حاجه تدوب جوه حاجه. قدره الاكسجين انه يدوب في الميه دي سوليوبيليتي. قدره الكربون دايوكسيد انه يدوب في الميه دي سوليوبيليتي. حلو؟ السوليوبيليتي بتساوي ايه؟ بتساوي الماس اوف سوليوت بالجرام على الفوليوم بتاع السوليوشن بالليتر. حلو حلو. تعالى بقى نعمل مقارنه ما بين الاكسجين والكربون دايوكسيد. مقارنه سريعه وبسيطه جدا، طبعا مش الاهميه وكده، في الذوبان. اول حاجه يا ولاد في الهواء، في الهواء ايه اللي حاصل بالنسبه للاكسجين وبالنسبه للكربون دايوكسيد؟ في الهواء يا ولاد الاكسجين متواجد 500 تايمز الكربون دايوكسيد. يعني في الهواء الاكسجين 500 ضعف الكربون دايوكسيد. الاكسجين 500 تايمز الكربون دايوكسيد، بمعنى كل وحده كربون دايوكسيد في الهواء قدامها 500 اكسجين. يا نهار ابيض يا مستر، كل وحده كربون دايوكسيد في الهواء قدامها 500 اكسجين. يعني الاكسجين منتشر جدا بالنسبه للكربون دايوكسيد. طبعا الاكسجين نسبته 21% والكربون دايوكسيد ده نسبته 21% والكربون دايوكسيد 0.04%. يعني ما جاش. طبعا في بعض الكتب بتكتبها 0.03، ما فيش مشكله، هي 0.03 وشويه ايا كان. تمام؟ اللي عايزين نقوله ولا يقول لك عليه ان الاكسجين 500 ضعف الكربون دايوكسيد في الهواء. يبقى الكلام ده في الهواء. طب في الميه، تعال نشوف. في الميه، في الميه الاكسجين صعب انه يدوب. الاكسجين صعب يدوب في الميه، وانا قلت لك الكلام دوت. اللي بيخلي الاكسجين يدوب في الميه هي حركه الميه. الميه لما بتتحرك بيبقى فيه اكسجين دايب في الميه. حلو خالص. في الميه الكربون دايوكسيد اكتر من الاكسجين. الكربون دايوكسيد اكتر من الاكسجين بقد ايه؟ ب 50 ضعف، 50 تايمز. يعني في الميه كل وحده اكسجين، كل وحده اكسجين قصادها 50 كربون دايوكسيد. كل وحده اكسجين قصادها 50 كربون دايوكسيد. يبقى في الهواء مين اكتر؟ الاكسجين. اكتر بقد ايه؟ 500 تايمز. اهو في الهواء الاكسجين اكتر بقد ايه؟ 500 تايمز، 500 مره. يعني كل وحده كربون دايوكسيد قدامها 500 اكسجين. حلو خالص، اركن دي. طب في الميه الكربون دايوكسيد اكتر لان الاكسجين صعب يدوب. كل وحده اكسجين قدامها 50 كربون دايوكسيد، قدامها 50 كربون دايوكسيد. حلو. اخر حاجه انا عايز اعمل مقارنه بينهم هما الاثنين في الفريش ووتر والسولت ووتر. تعال بس نقرا الجزء اللي فات دوت بعد كده نرجع للحته ديت اهو، عشان بحب اتابع معاك واحده واحده. لو معاك الكتاب بتاعنا انت اكيد معاك نفس الترتيب دوت، لو مش معاك الكتاب بتاعنا معاك المعاصر هتلاقي الحاجات دي ايوه بس مش مترتبه، احنا مرتبينها بطريقه معينه. بيقول لك ايه؟ الكونسنتريشن بتاع الاكسجين والكربون دايوكسيد في الهواء اهو. concentration of oxygen is about 500 times اكتر من الكربون دايوكسيد، ده في الهواء. حلو. طب في الميه لا، الاكسجين اقل ب 50 مره، يعني الكربون دايوكسيد اكتر ب 50 مره، هي ما قلناش حاجه مختلفه. يبقى هنا الاكسجين اكتر ب 500 تايمز، هنا الكربون دايوكسيد اكتر ب 50 تايمز. طيب خد بالك من نقطه مهمه جدا.
الاكسجين والكربون دايوكسيد يا ولاد متواجدين في الفريش ووتر اكتر من السولت ووتر اهو. The solubility of oxygen and carbon dioxide in sea water is about 20 to 30% lower than fresh water. يعني ايه الكلام دوت؟ تعالى اقوله لك. بص يا شباب، الاكسجين والكربون دايوكسيد متواجدين في الميه العذبه اكتر من الميه المالحه. متواجدين في الميه العذبه اكتر من الميه المالحه. يعني مثلا لو في الفريش ووتر متواجدين بنسبه 100%، فهم في السولت ووتر متواجدين في نسبه من 70% ل 80%. من 70% ل 80%. تمام؟ يبقى هم متواجدين فين اكتر؟ في الفريش ووتر. في الفريش ووتر الاكسجين والكربون دايوكسيد متواجد اكتر من السولت ووتر بحوالي من 20 ل 30%. احسب. مش هنا متواجد 100%، هنا متواجد من 70 ل 80. يبقى هم فوق اكتر بقد ايه؟ من 20 ل 30. هم اكتر من 20 ل 30%. يبقى the oxygen and the carbon dioxide are found in fresh water more than salt water by about من 20 to 30%. يعني بكل بساطة الأكسجين والكربون دايوكسيد في المية العذبة أكتر من المية المالحة. تاني، الأكسجين والكربون دايوكسيد في المية العذبة أكتر من المية المالحة. أكتر بقد إيه؟ من 20 ل 30%. تمام؟ يعني لو هما في المية العذبة 100% يبقى هما في المية المالحة من 70 ل 80%. وصلت؟ ليه بقى يا مستر؟ لأن المية المالحة يا ولاد ميه وملح. انت عارف كده ان هي عباره عن ميه وملح. ميه مالحه، يعني ما بنقولش حاجه جديده. ميه وملح. الملح واخد المسافات اللي ما بين الميه، قافل المسافات اللي ما بين الميه. يعني اهو مثلا، يعني لو عندي ميه اهي، الملح قافل المسافات اللي ما بين الميه، فبالتالي مفيش مكان كتير للاكسجين والكربون دايوكسيد على عكس الميه العذبه. الميه العذبه ما فيهاش ملح، فالاكسجين والكربون دايوكسيد بيدوبوا جامد قوي. يعني بسرعه كده، ده بكل بساطه وبكل اختصار نسب الاكسجين للكربون دايوكسيد. في الهواء مين اكتر؟ الاكسجين اكتر بقد ايه؟ 500 تايمز. في الميه مين اكتر؟ الكربون دايوكسيد اكتر بقد ايه؟ 50 تايمز. في الميه العذبه اكتر من الميه المالحه بقد ايه؟ من 20 ل 30%. حلو. دلوقتي بقى هندخل على تأثير الحرارة عليهم هما الاثنين. بص يا ولاد، هما الاثنين لما الحرارة بتزيد، انا بتكلم في المية، هما الاثنين لما الحرارة بتزيد ذوبانهم في المية بيقل. هما الاثنين لما الحرارة بتزيد سواء الاكسجين او الكربون دايوكسيد، هما الاثنين لما الحرارة بتزيد ذوبانهم في المية بيقل. طيب احنا اتفقنا ان الكربون دايوكسيد نسبته عالية في المية، صح؟ والاكسجين نسبته قليله في الميه. ايوه، انا قلت لك ان الكربون دايوكسيد اعلى من الاكسجين ب 50 تايمز. يبقى الكربون دايوكسيد اهو والاكسجين اهو، نسبه الكربون دايوكسيد اهي ونسبه الاكسجين اهي. لما الحراره بتزيد هما الاثنين نسبتهم بتقل. بص الاكسجين بيقل والكربون دايوكسيد بيقل. اسالك سؤال، مين قل اكتر؟ الكربون دايوكسيد. بص لاحظ معايا، احنا دلوقتي في الميه، تمام؟ الاكسجين والكربون دايوكسيد، الاكسجين والكربون دايوكسيد. اسالك سؤال بسيط، مين موجود اكتر في الميه؟ الكربون دايوكسيد موجود كتير والاكسجين موجود قليل. الكربون دايوكسيد موجود 50 ضعف، 50 تايمز. يبقى ادي الكربون دايوكسيد وادي الاكسجين. تاني، ادي الكربون دايوكسيد وادي الاكسجين. بص بقى، لما درجه الحراره بتزيد سواء الكربون دايوكسيد او الاكسجين الاثنين بيقلوا، ذوبانهم في الميه بيقل. يعني لو كان موجود كتير قوي اكسجين وكربون دايوكسيد في الميه هيبدا يتطاير الاكسجين والكربون دايوكسيد، يسيبوا الميه ويخرجوا. بص ادي الاكسجين وادي الكربون دايوكسيد. مين اكتر؟ الكربون دايوكسيد. طب لما الحراره تزيد هما الاثنين بيقلوا. بص الاكسجين هيقل والكربون دايوكسيد هيقل. مين قل اكتر؟ الكربون دايوكسيد. بص بيقول لك generally the solubility of gases decrease as temperature increase. يعني لما درجة الحرارة بتزيد الاكسجين والكربون دايوكسيد الاثنين بيقلوا. يبقى لو كان عندي اكسجين كتير وكربون دايوكسيد كتير الاثنين هيقلوا، نسبتهم في الميه هتقل. بس خد بالك ان الاكسجين يا ولاد بيقل اقل من الكربون دايوكسيد. يعني مثلا انا اهو هعمل 2 جرافس ليه ما بين الاكسجين والتمبريتشر درجه الحراره، والكربون دايوكسيد والتمبريتشر درجه الحراره. لما درجه الحراره بتزيد الاكسجين كان اهو يا ولاد، نسبه الاكسجين بتقل عادي خالص. او بلاش نقول له كان اهو، ولا نقول كان اهو عشان تبقى نسبه قليله. اهو الاكسجين كان اهو يا ولاد. لما درجه الحراره بتزيد نسبه الاكسجين بتقل. طب بص الكربون دايوكسيد كان اهو، لما درجه الحراره بتزيد الكربون دايوكسيد بيقل. الكربون دايوكسيد اللي موجود في الميه. اسالك سؤال، كده كان مين موجود اكتر؟ الكربون دايوكسيد موجود اكتر من الاكسجين. كان قبل لما درجه الحراره قليله،
لما درجه الحراره قليله الكربون دايوكسيد اكتر من الاكسجين. لما درجه الحراره زادت الاثنين قلوا، بس مين قل اكتر؟ الكربون دايوكسيد قل بنسبه كبيره قوي. يبقى خلينا نقول كده ان جنرال لما درجه الحراره بتزيد ذوبانهم في الميه بيقل. تاني لما درجه الحراره بتزيد ذوبانهم في الميه بيقل. اخر مره لما درجه الحراره بتزيد ذوبانهم هما الاثنين في الميه بيقل، بس مين بيقل اكتر؟ الكربون دايوكسيد بيقل اكتر من الاكسجين. هقولها لك اخر مره. احنا جوه الميه مين متواجد اكتر اصلا؟ الكربون دايوكسيد كتير والاكسجين قليل. زود درجه الحراره الاثنين هيقلوا، الاكسجين يقل كده والكربون دايوكسيد يقل كده. وصلت؟ مين قل كميه اكتر؟ ها؟ مين قل نسبه اكبر؟ الكربون دايوكسيد. مش محتاج. طيب دلوقتي بقى عايزين نشوف تاثير الاكسجين على الميه او على الكائنات البحريه. قبل ما نخش على تاثير الاكسجين على الكائنات البحريه سريعا، في البدايه خالص احنا اتكلمنا على ان في حاجه اسمها اكسترنال فاكتور، عوامل خارجيه بتاثر على الميه. اول عامل خارجي بنتكلم فيه في الدرس دوت هو الاكسجين والكربون دايوكسيد، ذوبان الغاز في الميه. تمام؟ دي عوامل بتاثر على الميه. اي ميه لازم يبقى فيها اكسجين وكربون دايوكسيد. ليه؟ قلنا هنعرف ليه. في البدايه خالص كل واحد فينا لازم نعرف مصدره واهميته. بدانا بالاكسجين. ايه مصدر الاكسجين؟ الهواء. الهواء هو اللي بيخلي فيه اكسجين في الميه، يبقى ده اول مصدر الاكسجين. تاني مصدر الاكسجين عمليه الفوتوسينثيز بروسيس. بعض الكائنات لما بتعمل فوتوسينثيز بروسيس بتطلع اكسجين. مين هم بقى؟ اكواتيك بلانتس والالجي والفايتوبلانكتون. الثلاثه دولت بيعملوا فوتوسينثيز بروسيس وبيطلعوا اكسجين. الثلاثه دولت موجودين تحت الميه، لما بيطلعوا اكسجين الاكسجين بيدوب في الميه. طب ايه اهميه الاكسجين؟ الاكسجين مهم جدا لانتاج الطاقه، اصل الاكسجين بيتحد مع الجلوكوز عشان يطلع الطاقه. حلو؟ العمليه دي اسمها السيلولار ريسبيريشن، بتتم في الميتوكوندريا. العمليه ديت نوع من انواع الكاتابوليزم اللي هي نوع من انواع الميتابوليزم. بعد كده دخلنا على الكربون دايوكسيد. ايه اللي مخلي فيه كربون دايوكسيد في الميه؟ اول حاجه الهواء، الاتموسفير. الاتموسفير مخلي الكربون دايوكسيد يدوب في الميه، رقم واحد. رقم اتنين، تاني مصدر الكربون دايوكسيد هو عمليه الريسبيريشن او السيلولار ريسبيريشن. السيلولار ريسبيريشن بتطلع كربون دايوكسيد. رقم ثلاثه الهيومن اكتيفيتيز، بسبب نشاط الانسان ان هو يبني مصانع او يعمل بوليوشن بيؤدي الى وجود كربون دايوكسيد كتير فبيدوب في الميه. طب ايه اهميه الكربون دايوكسيد؟ الكربون دايوكسيد مهم جدا في عمليه الفوتوسينثيز بروسيس. تمام؟ خد بالك ان في عمليه الفوتوسينثيز بروسيس الكربون دايوكسيد بيتحد مع الميه، ميه 12 ميه 12 الباقي كله 6 ما بيجيش جنب الجلوكوز. ميه 12 الباقي كله 6 ما بيجيش جنب الجلوكوز. حلو؟ دي عمليه الفوتوسينثيز بروسيس لازم تتحفظ. بتكتب الكربون دايوكسيد بيتحد مع الميه بيطلع لي جلوكوز واكسجين وووتر. اذا الكربون دايوكسيد هو مهم جدا في عمليه الفوتوسينثيز بروسيس. وعملنا مقارنه بين الاكسجين والكربون دايوكسيد، ودلوقتي بنتكلم على النسب. مين نسبته اكتر في الهواء؟ الاكسجين. نسبته اكتر بقد ايه؟ 500 تايمز. مين نسبته اكتر في الميه؟ الكربون دايوكسيد. نسبته اكتر بقد ايه؟ 50 تايمز. مين نسبتهم هما الاثنين اكتر في الفريش ووتر ولا السولت ووتر؟ الفريش ووتر اكتر بقد ايه؟ من 20 ل 30%. لما درجه الحراره بتزيد هما الاثنين بيقلوا، بس مين بيقل اكتر؟ الكربون دايوكسيد. حلو. تعال بقى نشوف لو الاكسجين زاد في الميه ايه اللي هيحصل؟ ولو الكربون دايوكسيد زاد في الميه ايه اللي هيحصل؟ يلا بينا. دي افكت تأثير of oxygen in water. تأثير الأكسجين في المية. طبعا قصدي increase of oxygen، يعني تأثير زيادة الأكسجين في المية. تعال نشوف كده لو الأكسجين زاد في المية إيه اللي هيحصل؟ يلا بينا. موضوع سهل جدا. اهو بنتكلم على effect of increased oxygen in water. ايه تاثير زياده الاكسجين؟ لو الاكسجين اللي داخل في الميه زاد قوي، يعني فيه اكسجين كتير في الميه، دي حاجه حلوه. اول حاجه هيحسن التنفس، الكائنات تقدر تتنفس كويس عشان يبقى فيه اكسجين كتير. اهو enhance respiration بيحسن التنفس. بيقول لك ايه؟ increase the amount of oxygen improve their ability to breathe. لما الاكسجين بيزيد هيخليهم يقدروا يتنفسوا، رقم واحد. رقم اتنين، بيحسن عمليه الميتابوليزم. مش انت عارف ان الاكسجين بيتحد بالجلوكوز عشان يطلع انرجي؟ لما يبقى فيه اكسجين كتير هيعمل عمليه الميتابوليزم كويس، يعني الجلوكوز هيتحد بالاكسجين عشان يطلع لي كربون دايوكسيد ووتر ويطلع لي انرجي. طبعا العمليه ديت من عمليات الكاتابوليزم. حلو؟ طيب او high level of oxygen support the metabolic process of aquatic organisms. لما يبقى فيه اكسجين كتير ده بيسبب وجود ميتابوليزم كويس، فبالتالي بيحسن النمو بتاعهم improve growth، لان الميتابوليزم دوت هو عمليات الايض الغذائي، فبيحسن النمو بتاعهم.
لما يبقى فيه اكسجين كتير هيبقى عندهم انرجي كتير، فبالتالي يبقى عندهم اكتيفيتي، يبقى عندهم نشاط. بيقول لك لما يبقى فيه اكسجين كتير ده بيعمل stimulate them to be more active، بيحمسهم ان هم يبقوا اكثر نشاطا. كمان يا ولاد بيحافظ على الايكو سيستم بالانس. ليه يا مستر؟ لما يبقى فيه اكسجين كتير بيبقوا هم مور اكتيف، فبيعملوا ريبرودكشن، بيتكاثروا، فاعداد الكائنات كلها بتزيد. لما اعداد الكائنات كلها بتزيد يا ولاد ده بيؤدي الى تحسين الفود تشين، يعني كل كائن هيلاقي اكله. يعني مثلا لما النبات يزيد تمام، فالسمك اللي بياكل النبات هيزيد، فالسمك اللي بياكل السمك اللي بياكل النبات هيزيد، فالسمك اللي بياكل، كل لما يزيدوا ده بيبقى افضل لان بيبقى فيه بدائل للاكل. او healthy level of oxygen maintain stable aquatic ecosystem. الهيلثي او النسبه الصحيه من الاكسجين بتحافظ على الاكواتيك ايكو سيستم، بتحافظ على النظام البيئي عن طريق ان هي بتؤدي الى تنوع الكائنات البحريه. يبقى احنا عندنا 4 حاجات مهمين بينتج من زياده الاكسجين. لو الاكسجين زاد ايه اللي هيحصل؟ هيزود الريسبيريشن، هيحسن الريسبيريشن، انهانس ريسبيريشن. رقم 2 انهانس ميتابوليزم، يبقى انهانس ريسبيريشن انهانس ميتابوليزم. انهانس اكتيفيتي، بيحسن النشاط. اخر حاجه بيحافظ على البالانس بتاع الايكو سيستم، مينتين ايكو سيستم بالانس. يبقى احنا كده قلنا 4 حاجات ناتجين من زياده الاكسجين. حلو. تعال بقى نشوف لو الكربون دايوكسيد زاد في الميه ايه اللي هيحصل. اول حاجه لو الكربون دايوكسيد زاد في الميه دي حاجه وحشه. ليه يا مستر؟ لو الكربون دايوكسيد زاد في الميه انت عارف ان الكربون دايوكسيد لما بيزيد في الميه الكربون دايوكسيد بيتحد مع الميه فبيؤدي الى وجود حاجه اسمها كربونيك اسيد H2CO3. لو الكربون دايوكسيد زاد في الميه هيؤدي الى كربونيك اسيد. خد بالك الكربون دايوكسيد ولا ينفع يزيد ولا ينفع يقل، انا بكلمك دلوقتي عن زيادته. لو الكربون دايوكسيد زاد قوي في الميه هيؤدي الى وجود كربونيك اسيد. كربونيك اسيد بيخلي الميه اسيدك، وانت عارف ان الميه نيوترال، فلما الميه تبقى اسيدك ده بيأذي الكائنات البحريه. يا مره تاني المفروض الكربون دايوكسيد يزيد في الميه؟ لا. ليه يا مستر؟ لان الكربون دايوكسيد لو زاد في الميه بيتحد بالميه وبيطلع لي كربونيك اسيد. كربون دايوكسيد لو زاد في الميه بيتحد بالميه ويطلع لي كربونيك اسيد. كربونيك اسيد بيخلي الميه اسيدك، بيخلي الميه حمضيه. تعال نشوف مع بعض. بيقول لك ايه؟ هاي ليفل اوف كربون دايوكسيد، زياده الكربون دايوكسيد مالها يا مستر؟ بتزود تركيز الكربونيك اسيد. بتزود تركيز الكربونيك اسيد، ودوت يا مستر بيقلل البي اتش. عارف يعني ايه بيقلل البي اتش؟ يعني بيخلي الميه اسيدك. ما انا قلت لك ان البي اتش لو قليل معنى كده ان الميه اسيدك. ده يا مستر بيقلل البي اتش، ودي حاجه هارمفول، حاجه مضره تو ميني اكواتيك سبيشيز، حاجه مضره للكائنات المائيه. تمام؟ يبقى مع بعض زياده الكربون دايوكسيد بتكون كربونيك اسيد، لما الكربون دايوكسيد يزيد يؤدي الى زياده الكربونيك اسيد، ده بيخلي الميه اسيدك يعني بي اتش قليل. حلو خالص. وده بيأثر على الكائنات البحريه، خاصه الكائنات اللي لسه في سن صغير زي الايجز واللارفا اللي هم اليرقات، والايجز اللي هو البيض. يبقى ما ينفعش الكربون دايوكسيد يزيد تاني. الكربون دايوكسيد لو زاد هيعمل كربونيك اسيد، هيخلي الميه اسيدك ويقلل البي اتش، وده بيأثر على الكائنات البحريه. الكائنات البحريه ما تقدرش تعيش في الميه وهي اسيدك. تاني حاجه الكربون دايوكسيد لو زاد الاكسجين بيقل. تاني الكربون دايوكسيد لو زاد الاكسجين بيقل، فالكائنات مش هتعرف تتنفس. يبقى زياده الكربون دايوكسيد بيؤدي الى ويك ريسبيريشن، بيؤدي الى ضعف التنفس. او هاي ليفل اوف كربون دايوكسيد، طبعا هاي ليفل اوف اوكسجين سبورت، هو المفروض بس دي معلش غلط مش هنا، انت عارف اللي انا قلتها لك. هاي ليفل اوف كربون دايوكسيد ديكريز اوكسجين، زياده الكربون دايوكسيد بتقلل الاكسجين وبالتالي بتاثر على التنفس. اخر حاجه بيقلل عمليه اسمها كالسيفيكيشن، ودي محتاجه شرح تفصيلي. ركز بقى معايا في موضوع الكالسيفيكيشن ده مهم قوي. سهل ما نخش على الكالسيفيكيشن، احنا اتكلمنا دلوقتي على نخش على الكالسيفيكيشن، خلينا في اللي قبلهم. احنا اتكلمنا دلوقتي عن تاثير زياده الاكسجين وتاثير زياده الكربون دايوكسيد. تعال نشوف. اول حاجه لو الاكسجين زاد يا مستر دي مشكله، سوري دي حاجه حلوه. لو الاكسجين زاد اول حاجه هيحسن التنفس، enhance respiration، enhance metabolism، enhance activity. 3 enhance respiration، enhance metabolism، enhance activity. رقم 4 بيحافظ على البالانس، maintain ecosystem balance. ده لو الاكسجين زاد. طب لو الكربون دايوكسيد زاد لا دي حاجه وحشه. كربون دايوكسيد يزيد معنى كده ان هو يعمل لي كربونيك اسيد فهيخلي الميه اسيدك. اركن. يبقى الكربون دايوكسيد بيزيد يعمل كربونيك اسيد يخلي الميه اسيدك. الكربون دايوكسيد يزيد يا اولاد بيؤدي الى الضعف في التنفس. ليه؟ ما هو الكربون دايوكسيد يزيد يعني اكسجين يقل، يعني الكائنات مش تقدر تتنفس. ثالث حاجه بيقلل الكالسيفيكيشن، ده مهم قوي بقى يا اولاد. بص بقى
يا ريت الناس بقى تركز. خلاص احنا كده ايه قلناهم كده كده في الباوربوينت. ركز بقى معايا الله يكرمك. ايه هي عمليه الكالسيفيكيشن؟ ايه هي عمليه الكالسيفيكيشن؟ فاهمها لك بكل بساطه. اول حاجه يا ولاد انا عندي ماده اسمها كالسيوم كربونيت. مره تاني انا عندي ماده اسمها ايه يا ولاد؟ كالسيوم كربونيت. الكالسيوم كربونيت ديت بتترسب في القواقع او في الظهر الشل القوقعه بتاعه بعض الكائنات البحريه عشان تنشفها. يبقى الكالسيوم كربونيت بيشارك في عمل الشيلز، في عمل القواقع بتاعه الكائنات البحريه، زي الاويستر المحار، تمام، اللي هو من المولسكس، زي الكورال اللي هو من النيجيريانز، وهنقول الكلام ده كله. يعني هو بيشارك في عمل الشل، بيشارك في عمل القوقعه اللي من بره، ده الكالسيوم كربونيت. لازم تبقى عارف ان الكالسيوم كربونيت دوت يا ولاد slightly soluble in water. يعني الكالسيوم كربونيت صعب جدا يدوب في الميه، ولكن الكالسيوم كربونيت بيخش في تركيب الشل. لما الكالسيوم كربونيت يخش في تركيب الشل، العمليه ديت اسمها كالسيفيكيشن. مره تاني، لما الكالسيوم كربونيت يخش في تكوين الشل، العمليه دي اسمها كالسيفيكيشن. اخر مره، لما الكالسيوم كربونيت يخش في تكوين الشل، العمليه دي اسمها كالسيفيكيشن. لازم تبقى عارف بقى ان الكالسيوم كربونيت دوت ما بيدوبش في الميه، تمام، بيبقى موجود كتير. طب لو الكربون دايوكسيد زاد، مشكله. لو الكربون دايوكسيد زاد، الكربون دايوكسيد يتحد بالكالسيوم كربونيت ويحوله لحاجه اسمها كالسيوم باي كربونيت. بيحول حاجه اسمها يا اولاد كالسيوم باي كربونيت اهو، CaHCO3 كل 2، دي اسمها يا اولاد كالسيوم باي كربونيت. الكالسيوم باي كربونيت دوت سوليبل ان ووتر. سوليبل يعني ايه يا مستر سوليبل ان ووتر؟ يعني الكالسيوم باي كربونيت دوت بيدوب قوي في الميه، فلما يدوب في الميه مش هيعمل الشل بتاعت الكائنات ديت، فالشل بتاعت الكائنات دي تبقى ضعيفه. يبقى تاني، الكالسيوم كربونيت عامه بيترسب في القوقعه ويخليها قويه. عمليه ترسيبه في القوقعه اسمها كالسيفيكيشن. يبقى الكالسيوم كربونيت يترسب في القواقع يعمل حاجه اسمها كالسيفيكيشن. حلو حلو. طيب خد بالك ان الكالسيوم كربونيت دوت صعب يدوب في الميه، فدي حاجه حلوه لان هو هيخليه يترسب في القواقع. خد بالك هو لو داب مش هيدخل في جوه القواقع. يبقى الكالسيوم كربونيت بيترسب في القواقع، اخيرا العمليه اسمها كالسيفيكيشن. ده مهم قوي عشان بيخليها قويه. لو في كربون دايوكسيد كتير، الكربون دايوكسيد الكتير بيحول الكالسيوم كربونيت لكالسيوم باي كربونيت. تاني، الكربون دايوكسيد الكتير بيحول الكالسيوم كربونيت لكالسيوم باي كربونيت، فبالتالي مش هيترسب في القواقع، تمام؟ يبقى زياده الكربون دايوكسيد بتقلل الكالسيفيكيشن. مش الكالسيفيكيشن ان الكالسيوم كربونيت يترسب في الشل، الكالسيفيكيشن ان الكالسيوم كربونيت يترسب في الشل ويخليها قويه. طب ما هو لو في كربون دايوكسيد هتحول الكالسيوم كربونيت لكالسيوم باي كربونيت، فمش هيترسب في الشل، فتبقى الشل ضعيفه، فبتقلل الكالسيفيكيشن. اهو بيقول لك ايه؟ increase the level of carbon dioxide turn calcium carbonate into bicarbonate. زياده الكربون دايوكسيد بيحول الكالسيوم كربونات لكالسيوم ايه يا اولاد؟ بايكربونات which is soluble in water. الكالسيوم بايكربونات بيبقى دايب في الميه. It makes it difficult for aquatic organisms to build or maintain their structure as coral, mollusks and some types of plankton زي ما انا قلت لك. يعني بكل بساطه انا فهمتك يعني ايه كالسيفيكيشن. كالسيفيكيشن ان الكالسيوم كربونات يترسب في الشل، كالسيوم كربونات يدخل في تكوين الشل، ده الكالسيفيكيشن. طب لو الكربون دايوكسيد زاد هيحول الكالسيوم كربونات لكالسيوم بايكربونات، فمش هيدخل في تكوين الشل، تمام؟ فكده الشل تبقى ضعيفه هشه، لان الكالسيوم كربونات اتحول لكالسيوم بايكربونات. خد بالك ان الكالسيوم كربونات ماله يا مستر؟ سلايتلي سوليبل، لكن الكالسيوم بايكربونات سوليبل. اكتب النوتس ديت عندك. طيب بعد كده يا ولاد تعال نشوف بقى ايه اللي هيحصل لو الكربون دايوكسيد قل في الميه. يبقى خد بالك احنا اتكلمنا عن لو الاكسجين زاد في الميه، لو الكربون دايوكسيد زاد في الميه، لو الكربون دايوكسيد قل في الميه، هنتكلم عنها دلوقتي. لو الكربون دايوكسيد قل في الميه برضه حاجه وحشه. ليه يا مستر؟ اول حاجه الفوتوسينثيز بروسيس هتقل. لو الكربون دايوكسيد قل فالكائنات مش هتعرف تعمل فوتوسينثيز، فالنباتات مش تبقى كتيره، فالكائنات اللي بتاكل النباتات مش تبقى كتيره، فالكائنات اللي بتاكل النبات مش تبقى كتير، كل حاجه هتتدمر. او decrease carbon dioxide limit the ability of aquatic plant to produce energy.
نقص الكربون دايوكسيد بيقلل قدره النبات ان هو يعمل طاقه. ليه؟ لان مفيش فوتوسينثيز بروسيس. طيب كمان هيأثر على الفود تشين، ما هو النباتات هتقل، لسه قايلها لك، فالاسماك اللي بتاكل النباتات هتقل، فالاسماك اللي بتاكل الاسماك اللي بتاكل النباتات هتقل، وهكذا اهو. change in carbon dioxide level can affect primary producer. عارف يعني ايه primary producer؟ يعني بيأثر على البلانت. primary producer يعني الكائنات المنتجه، الكائنات اللي بتنتج الطعام، الكائنات اللي بتعمل اكلها بنفسها اللي هم البلانت. الكربون دايوكسيد لو قل هيأثر على النبات. طب لما يأثر على النبات like phytoplankton and algae and aquatic plant which in turn affect organisms in higher up in the food chain. لما يأثر على النبات هيأثر على بقيه الاورجانيزمز، النبات هيقل. طبعا كده الكربون دايوكسيد قل، مفيش فوتوسينثيز، النبات هيقل، الكائنات اللي بتاكل النبات هتقل، الكائنات اللي بتاكل النباتات هتقل، وهكذا. اخر حاجه الكربون دايوكسيد لو قل البي اتش هيزيد، يعني الميه هتبقى بيزك، ودي حاجه غلط، لازم الميه تبقى نيوترال. يبقى خد بالك الكربون دايوكسيد لو قل البي اتش هيزيد، يعني الميه هتبقى بيزك، ودوت برضه هيأثر على الكائنات البحريه. قبل ما اخش لك على اهم حته عندي اللي هي السكيليتال سبورت عندي ديت، عشان ايه؟ مهمه جدا. لازم نشوف احنا قلنا ايه بالظبط. احنا قلنا تأثير زياده الاكسجين، تأثير زياده الكربون دايوكسيد، تأثير نقص الكربون دايوكسيد. اول حاجه تأثير زياده الاكسجين اهو increase of oxygen in water. تأثير زيادة الأكسجين في المية. الأكسجين لما بيزيد في المية دي حاجة حلوة جدا. رقم واحد enhance respiration. يعني ايه يا مستر enhance respiration؟ بيحسن التنفس. رقم اتنين enhance metabolism. بيحسن الميتابوليزم، عمليات الميتابوليزم. رقم ثلاثة enhance activity. بيحسن الاكتيفيتي. ليه يا مستر؟ ما هو الاكسجين هيتحد بالجلوكوز ويطلع الاكسجين هيتحد بالجلوكوز ويطلع طاقه وكربون دايوكسيد ووتر، فبيبقى عندك طاقه فبيحسن الاكتيفيتي. اخر حاجه لا بيحسن الاكتيفيتي، الكائنات بتعمل ريبرودكشن فالكائنات هتبقى كتيره فيحافظ على الايكولوجيكال بالانس. مينتين ايكولوجيكال بالانس، بيحافظ على الايكولوجيكال بالانس، بيحافظ على الاتزان البيئي. خلصنا كده اول حاجه. رقم اتنين زياده الكربون دايوكسيد مش حلو. increase كربون دايوكسيد in water بيؤدي الى ايه؟ اول حاجه بيؤدي الى عمليه اسمها acidification. acidification يعني ايه يا مستر acidification؟ يعني عمليه الحامضيه، بيزود الحامضيه بتاعت الميه. ليه يا مستر؟ حبيب قلبي انا لسه شارحها لك ان الكربون دايوكسيد لما يزيد الميه تتحد بالكربون دايوكسيد وتطلع لي كربونيك اسيد H2CO3. لما تطلع لي كربونيك اسيد هتخلي الميه اسيدك، تخلي الميه اسيدك، فالميه تبقى اسيدك دي حاجه وحشه جدا، بتاثر على الكائنات خاصه الكائنات اللي في بدايه حياتها زي الاكس واللارفا. حلو، يبقى بيؤدي الى اسيديفيكيشن. حلو خالص. رقم اتنين زياده الكربون دايوكسيد بيقلل الاكسجين، فبيقلل الريسبيريشن، بيؤدي الى ويك ريسبيريشن. اخر حاجه زياده الكربون دايوكسيد بيقلل الكالسيفيكيشن، ديكريز كالسيفيكيشن، وشرحتها لك. ايه الكالسيفيكيشن؟ حبيب قلبي انت عندك الكالسيوم كربونيت، وخد بالك ان الكالسيوم كربونيت دوت سلايتلي سوليبل يعني صعب يدوب في الميه، بيترسب جوه الشل ويخليها قويه. دي الكالسيفيكيشن، ان الكالسيوم كربونيت يترسب جوه الشل ويخليها قويه. طيب لو جه كربون دايوكسيد، كربون دايوكسيد لو جه هيحول الكالسيوم كربونيت لكالسيوم باي كربونيت، وخد بالك الكالسيوم باي كربونيت ده بيدوب سوليبل، يبقى الكالسيوم كربونيت سلايتلي سوليبل، لكن ده سوليبل بيدوب في الميه، فبالتالي لما يدوب في الميه مش هيترسب في الشل فهيقلل الكالسيفيكيشن فالشل تطلع ضعيفه. يبقى انا اتكلمت على زياده الاكسجين واتكلمت على زياده الكربون دايوكسيد. تعال نشوف دلوقتي نقص الكربون دايوكسيد، ديكريز كربون دايوكسيد ان ووتر. نقص الكربون دايوكسيد في الميه، ايه اللي هيحصل يا مستر لو الكربون دايوكسيد قل في الميه؟ يا مستر الميه اول حاجه هتبقى بيزك، صح، يبقى اول حاجه انكريز بي اتش، انكريز بي اتش، لان الكربون دايوكسيد لو قل في الميه مش هيبقى في حاجه اسيدك فالميه هتبقى بيزك، معنى كده ان الميه هتبقى بيزك ودي حاجه وحشه.
لازم الميه تبقى نيوترال، ما ينفعش الميه ولا تبقى اسيدك ولا تبقى بيزك. طيب نقص الكربون دايوكسيد في الميه بيقلل الفوتوسينثيز، بيقلل عمليه الفوتوسينثيز بروسيس، بيأثر على الفوتوسينثيز. اخر حاجه كمان بيأثر على الفود تشين، افكت الفود تشين. يبقى انت لو خدت بالك من الترتيب اللي انا بدأت لك بيه، اول حاجه قلت لك دي الاكسترنال فاكتورز اللي بتأثر على الميه. تمام، اللي هو مين اول حاجه فيهم؟ وجود الكربون دايوكسيد والاكسجين. بدأت لك بالاكسجين، ايه مصدره؟ تمام، وكلمتك على اهميته. الاكسجين ايه مصدره وايه اهميته. بعد كده الكربون دايوكسيد ايه مصدره وايه اهميته، عشان بس تبقى فاهم انا مشيت ازاي. بعد كده عملت لك مقارنه ما بينهم وقلت لك ذوبانهم في الهواء وفي الميه وفي الفريش ووتر والسولت ووتر ولما درجه الحراره بتزيد. بعد كده قلت لك ايه الفرق بين زياده الاكسجين، زياده الكربون دايوكسيد ايه اللي هيحصل يعني، ونقص الكربون دايوكسيد. دي الترتيب اللي احنا ماشيين بيه. طيب اخر حاجه يا ولاد، طبعا انت كده الحمد لله ما بنسيبش نقطه في الدرس، فتفوته في الدرس ما بنسيبهاش. هنخش على الانترنال سبورت او الاكسترنال سبورت او الدعامه في الكائنات البحريه. قبل ما نخش بس على الدعامه في الكائنات البحريه، انا عايزك تاخد بالك من فرق بين حاجتين. فرق بين السيلولار ريسبيريشن والفوتوسينثيز بروسيس. معلش عايز اعمل ما بينهم مقارنه. اولا السيلولار ريسبيريشن بتحصل في الميتوكوندريا، لكن الفوتوسينثيز بتحصل في الكلوروبلاست. السيلولار ريسبيريشن بتحصل في كل الاورجانيزمز. الفوتوسينثيز بتحصل في الاكواتيك بلانتس والفايتوبلانكتون والالجي. السيلولار ريسبيريشن بيتم فيها انتاج الطاقه. الفوتوسينثيز بيتم فيها انتاج الجلوكوز. السيلولار ريسبيريشن نوع من انواع الكاتابوليزم. الفوتوسينثيز نوع من انواع الانابوليزم. ده مهم قوي بقى، دي مهمه قوي قوي قوي. ليه يا مستر؟ عشان في السيلولار ريسبيريشن انا كسرت الجلوكوز، لكن في الفوتوسينثيز انا بنيت الجلوكوز. حلو خالص. تعالى بقى نكتب المعادلتين. في السيلولار ريسبيريشن سيادتك عندك جلوكوز C6H12O6. في السيلولار ريسبيريشن بيتحد مع الاكسجين بيطلع لي كربون دايوكسيد ووتر وبيطلع لي ATP اللي هي الانرجي. وقلت لك يا باشا كلهم ستات ما عدا الجلوكوز، 6 6 6 بس كده. ده السيلولار ريسبيريشن. قلت لك كل حاجه عنها لازم تتذاكر، لازم تتحفظ. طب الفوتوسينثيز لا، الميه بتتحد مع الكربون دايوكسيد بيطلع لي جلوكوز واكسجين وميه. قلت لك اضرب هنا في 12 الباقي كله 6 ماليش دعوه بالجلوكوز. اضرب هنا في 12 الباقي كله 6 ماليش دعوه بالجلوكوز. بس ده كل كلمه او كل مقارنه ما بين السيلولار ريسبيريشن والفوتوسينثيز. تعال بقى نشوف السبورت في الكائنات البحريه، وده مهم قوي. انا قسمت التقسيمه ديت يا ولاد في الشرح لان دي التقسيمه بالنسبه لي المناسبه، عشان حاسس الدنيا متلخبطه شويه لو انت بصيت على الترتيب الثاني. فانا بالنسبه لي الترتيب ده كويس قوي، اتمنى انك تذاكر بالطريقه ديت. يلا بينا نخش على السبورت. طيب دلوقتي بقى ندخل على السبورت. السبورت يا ولاد يعني الدعامه في الكائن الحي. احنا يا اولاد عندنا نوعين من انواع السبورت في الكائن الحي. ايه هما يا مستر؟ طبعا بتكلم على الاسماك حاليا، بالاخص الاسماك. نوع اسمه اكسترنال سبورت. اكسترنال سبورت يعني دعامه خارجيه. دعامه خارجيه، الكائنات اللي عندهم قواقع، عندهم قشور من بره، ما عندهمش عظم من جوه. احنا عندنا عظم من جوه، فاحنا مش اكسترنال سبورت. يعني مثلا السلحفاه اكسترنال سبورت لان الدعامه بتاعتها خارجيه. الجمبري اكسترنال سبورت، القواقع اكسترنال سبورت. طب هنا الانترنال سبورت. انترنال سبورت يعني عندهم دعامه داخليه. انترنال سبورت. احنا عندنا جوه جسمنا دعامه داخليه، العظم ده انترنال سبورت. يبقى السبورت بشكل عام، الدعامه بشكل عام في منها كام نوع؟ في منها نوعين.
نوع اسمه external support ونوع اسمه internal support. دعامه خارجيه، دعامه داخليه. طبعا بنتكلم على الكائنات البحريه. الدعامه الخارجيه زي القواقع يا اولاد، عندهم قواقع دعامه خارجيه. عارف انت سريع اللي في سبونج بوب كان عنده دعامه خارجيه external support. الاكسترنال سبورت ديت يا اولاد ممكن تبقى معموله من الكايتين، انا اختصرتها لك والبيج دي مهمه قوي بيجي عليها اسئله كتير قوي. ممكن تبقى معموله من الكايتين او من الكالسيوم كربونات. يلا بسرعه كده سريعا. الدعامه الخارجيه ممكن تبقى معموله من الكايتين او من الكالسيوم كربونات. تاني ممكن تبقى معموله من الكايتين او من الكالسيوم كربونات. معموله من الكايتين زي الكروستيشنز. كروستيشنز اللي هم القشريات، كروستيشنز القشريات زي الشريمب الجمبري. يبقى لو الاكسترنال سبورت الدعامه الخارجيه معموله من الكايتين زي الكروستيشنز زي الشريمب زي القشريات زي الجمبري، تمام؟ طب لو معموله من الكالسيوم كربونات زي مين بقى يا مستر؟ زي اتنين، زي الاويستر. الاويستر اللي هو المحار، الاويستر اللي هو نوع من انواع المولسكس، القواقع، نوع من انواع المولسكس. وزي الكورال، زي الكورالز اللي هي نوع من انواع النايديريانز. نايديريانز اللي هي اللواسع. بص نايديريان بتتكتب ازاي؟ نايديريانز، نايديريانز. يبقى ده مهم قوي لازم يتحفظ. يبقى لو كان عنده دعامه خارجيه ممكن تبقى من الكايتين او من الكالسيوم كربونات، كايتين او كالسيوم كربونات، كايتين او كالسيوم كربونات. الكايتين زي الكروستيشنز، الكايتين زي الكروستيشنز. تاني الكايتين زي الكروستيشنز شريمب، الكايتين زي الكروستيشنز شريمب. طب لو معموله من الكالسيوم كربونات، كالسيوم كربونات زي الاويستر وزي الكورال، زي الاويستر وزي الكورال. الاويستر من المولسكس والكورال من النايديريانز، الاويستر من المولسكس والكورال من النايديريانز. حفظ حفظ. يبقى تاني في كائنات عندها دعامه خارجيه زي ممكن تبقى معموله من الكايتين او الكالسيوم كربونات. الكايتين زي الكروستيشنز، الكايتين زي الكروستيشنز اللي هم القشريات. خد بالك كروستيشنز معناها قشريات. الكايتين زي الكروستيشنز، الكايتين زي الكروستيشنز. شريمب الكايتين زي ده انا هفضل ازن عليك. الكايتين زي الكروستيشنز، الكايتين زي الكروستيشنز بصوت النتن دوت هفضل ازن عليك. الكايتين زي الكروستيشنز شريمب، الكايتين زي الكروستيشنز شريمب، الكايتين زي الكروستيشنز شريمب. علقت. طب لو من الكالسيوم كربونات زي الاويستر وزي الكورال، زي الاويستر وزي الكورال. اويستر مولسكس، كورال نايديريانز، اويستر مولسكس، اويستر مولسكس، كورال نايديريانز. نايديريانز السي سايلنت، نايديريانز يعني اللواسع. دولت عندهم اكسترنال سبورت، عندهم دعامه خارجيه. طبعا لو انا جيت قلت لك الناس اللي هنا اللي معمول لهم الكالسيوم كربونات لو الكربون دايوكسيد بتاعهم زاد الكالسيوم كربونات هيتحول لكالسيوم باي كربونات وهتبقى الدعامه بتاعتهم ضعيفه، ويك سبورت. انت عارف الكلام دوت، يعني هيقلل عمليه الكالسيفيكيشن. طب الانترنال سبورت لا، دي كائنات عندها دعامه داخليه. بالنسبه للاسماك احنا عندنا بعض الاسماك اسمها بوني فيش، اسماك عظميه زي التيلابيا، اسماك معموله من العظام زي التيلابيا، دي اسماك عظميه. مالها بقى مثلا الاسماك العظميه ديت؟ مالها التيلابيا ديت؟ عندها ايه؟ عندها بوني فيش، سوري عندها بونز، عندها عظام، عندها شوك، بنقول عليها عندها بوني سكيلتون، يعني هيكل عظمي، بوني سكيلتون. حلو، دي دعامه داخليه. انت لو فتحت طبعا التيلابيا دوت سمك البلطي، انت لو فتحت سمك البلطي هتلاقي الشوك من جواه مش من براه، يبقى الدعامه بتاعته من جوه مش من بره. طيب البونز بتاعتهم معموله منين؟ معموله من الكالسيوم فوسفيت. تاني معموله من الكالسيوم فوسفيت والكولاجين بروتين. حفظ. يبقى الدعامه الداخليه بتاعتهم البونز بتاعتهم معموله من الكالسيوم فوسفيت والكولاجين بروتين. يبقى اخر مره
الدعامه ممكن تبقى اكسترنال سبورت او انترنال سبورت، اكسترنال سبورت او انترنال سبورت. اكسترنال سبورت دعامه خارجيه، انترنال سبورت دعامه داخليه. اكسترنال سبورت ممكن الدعامه الخارجيه ديت اللي من بره ممكن تبقى من الكايتين او من الكالسيوم كربونات. كايتين زي الكروستيشنز، كايتين زي الكروستيشن شريمب، كايتين زي الكروستيشن شريمب اللي هم القشريات الجمبري. كالسيوم كربونات زي الاويستر وزي الكورال، الاويستر من المولسكس والكورال من النيجيريانز، خلصناها. طب الدعامه الداخليه زي البوني فيش، الاسماك العظميه اللي عندها بونز، البونز معموله من الكالسيوم فوسفيت والكولاجين بروتين، كالسيوم فوسفيت وكولاجين بروتين يعملوا لي بونز. كده ابقى خلصت الاكسترنال سبورت والانترنال سبورت، وكده يبقى الدرس اتقضى عليه الحمد لله. مفيش كلمه ما لخصتهالكش. يعني احنا بننزل سامري طويل شويه عشان خاطر حبايبنا اللي بيتابعونا على اليوتيوب. لو انت مش قادر تشترك في المنصه، لو انت ايا كان الظروف اللي عندك، فاحنا بنحاول ننزل سامري في كل المعلومات، تمام؟ مش تلصقه كده وخلاص. وطبعا لو انت متابع معانا على المنصه هيبقى حاجه قويه جدا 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 للمراجعه، بتخليك خلاص انت فتت الدرس. بالتوفيق. كان معاكم مستر ميرزا زكريا، ساينس اند كيمستري تيتشر. بحبكم جدا، مع السلامه.